السلام عليكم طلاب، أنا مس زهراء وراح أبدي بشرح الفصل الثالث بالتفصيل من كتاب The Study of Language by George Yale للكاتب جورج يل. فهسه Chapter 3 The Sounds of Language. Chapter 3 الفصل الثالث أصوات اللغة. The Sounds of Language أصوات اللغة. هذه بالبداية مقتبس هنا بهذه الأزرق وراجع أشرح لكم إياها. يقول Imagine the manager of a small restaurant, a man who has always. طبعا هذه هنا يحكي لكم عن قصة انه فد واحد كان دائما عنده هذه شلون يعني عنده هذه المشكلة بتهجي او يعني بكتابة بكتابة الكلمات وتهجي الكلمات. فهنا كتب هذه الكلمة اللي هي شيف. طبعا هذه شنو تنقرأ شيف. فهو ايش قال you see the sign and you decide to ask what kind of new thing this is. فأنا شو يقول when you hear the pronunciation you recognize the word usually written as chef. هاي الكلمة هاي انت يعني من تسمع اللفظ مالتها شرح تسمعها راح تسمعها انه تنقري شيف. مع العلم هو هذا حرف الاس هنا هو شي لفظه شي. فهسه راح شوية يشرحها لكم. يقول how did he arrive at the other spelling. شلون هو وصل لهذا يعني شلون توصل لهذا اللفظ مالتها اللي هي شيف شلون وهي هذه الكلمة. تمام. فيقول شلون توصل لهذا اللفظ شيف. well it's very simple he says. يقول يعني كلش سهلة مثل ما هو يقول take the first sound of the word sure. يقول انه اخذ اول هذه يعني اول حرف او اول صوت من كلمة sure. هذا هنا هذه الاس مو لفظناها الشيء بكلمة sure يعني اكيد. the middle sound of the word dead هذه اللي هو صوت الأ dead. هذا الصوت اللي موجود بكلمة dead اللي هو صوت الأ. فش راح تصير ش. and the final sound of the word laugh فش راح تصير chef. يعني هذا الصوت الأول صوت اللي هو من كلمة sure ش. وهذا الثاني صوت من كلمة dead فش راح تصير ش. وهذه laugh فش راح تصير chef. isn't that chef يعني سهل ما راح تلفظ chef. فهسه هنا هذه القصة شو يقول لكم هو هاي كلها باختصار حتى يقول لكم شنو. يقول لكم انه من المهم انه احنا نعرف الاصوات اللغة مو بس احرفها. يعني هذه الاحرف الابجدية مثل A B C D وغيرها هذه ما تكفيني انه تخليني اعرف اقرأ الكلمات صحيح. تمام. ليش؟ لان الاحرف من نكتبها اكو احرف مثلا ما الفظها مثلا كلمة رايت يكتب أنا الدبليو ما لفظته. تمام. مش لفظت حرف الآر. تمام اللي هو صوت الرا. فيقول لكم إنه الكتابة تختلف عن اللفظ. فبهاي الحالة إحنا راح نحتاج أصوات اللي هي نسميها الفونيتيك ألفابت. فهسه خل نقرأ هذا الباراجراف. يقول this tale however unlikely may serve as a reminder that the sounds of spoken English do not match up a lot of time with letters of English. يقول إنه هذه the sounds of spoken English هذه أصوات اللغة يعني كتحدث do not match up a lot of time with letters of written English. يعني هذه الأصوات مو نفسها هي مو مثل أحرف اللغة. يعني أصوات اللغة مو مثل أحرف اللغة. تمام. ف if we cannot use the letters of the alphabet in a consistent way to represent the sounds we make, how do we go about describing the sounds of language like English. يقول إذا إحنا مو كل شيء نلفظه نقدر نكتبه. يعني إحنا مثلا أو مو كل شيء إحنا نكتبه نقدر نلفظه. مثلا كلمة رايت على سبيل المثال كلمة رايت معناها يكتب بس هذه الدبليو ما لفظتها. فأنا شلون يعني بهالحالة شلون راح أعرف إنه ألفظ الكلمات صحيح. مثلا كلمة شو يعني أكيد كلمة شور. فهذه الكلمة شلون أنا راح أعرف ألفظها باللفظ الصحيح شلون. فبهاي الحالة راح نحتاج الأصوات. فهو شو يقول how do we go. فهنا شو يقول one solution الحل عندنا نقدر
نقدر بهذا الحل one solution عندنا فد حل to produce a separate alphabet. شو نسوي؟ produce a separate alphabet. لازم نكون alphabet ثانية اللي هي الأصوات، تمام؟ اللي هي الفونيتيك alphabet، تمام؟ with symbols يعني شنو؟ يعني نجيب رموز، وهاي الرموز كل صوت إله رمز. يعني مثلا صوت الآ إله رمز، صوت الب إله، يعني هذا حرف يعني هذا الصوت وإله رمز، تمام؟ نمثلهن بفد رموز حتى شنو؟ حتى اللي يريدون يتعلمون اللغة حتى شنو؟ حتى يتعلموها من هذه الرموز المكتوبة، حتى يعرفون يلفظوها، تمام؟ فيقول with symbols that represent sound، يعني هذه الرموز هي اللي تمثل الأصوات. Such a set of symbols does exist and is called phonetic alphabet. يقول يعني اكو، يعني هذه المجموعة هي موجودة، مجموعة الأصوات أو الرموز موجودة، واللي احنا شو نسميها phonetic alphabet. phonetic alphabet طبعا هذا إلى تعريف phonetic alphabet. شلون تعرفوا؟ مثلا شو تقولون؟ الphonetic alphabet is a system of written symbols. يعني شنو؟ يعني هو written symbols، يعني رموز مكتوبة، تمام؟ يعني هسه أنا من أريد أرسم الرسم الصوتي لفد كلمة معينة، رسم صوتي، رسم صوتي، فمن أريد أرسم الرسم الصوتي لكلمة معينة، ويجي واحد يقرأ هذه الرسم الصوتي، يعني مثلا كلمة شو، من راح يقرأها؟ راح يعني هو نفس اللفظ، تمام؟ يعني مثلا هسه أنا من أكتب SURE، الأس لفظت الشيء، شلون يعني؟ فبهاي الحالة هذا الشيء راح أرسم الرسم الصوتي مالته، تمام؟ فيعرف الطالب إنه من يجي يقرأ هذا الرسم الصوتي يعرف إنه هو جاي يلفظ الكلمة صحيحة، حتى شنو؟ حتى يعلمه على اللفظ، تمام؟ فالفونيتيك alphabet تقدرون تعرفوا is a system of written symbols، يعني هو system written symbols، للرموز المكتوبة، تكون رموز مكتوبة. هاي الرموز المكتوبة ليش استعملت رموز مكتوبة؟ حتى شنو؟ used to represent، حتى تمثل، used to represent the sounds، يعني هذه الرموز تمثل الأصوات، the sounds of human speech accurately. هذه symbols، هذه الرموز تمثل to represent the sounds of human speech accurately. حتى شنو؟ حتى تمثل هذه أصوات لغة البشر يعني بكل دقة، تمام؟ ف rather than the letters of ordinary spelling، بدل ما إنه هذه letters، بدل ما إنه إحنا نستعمل هذه الحروف حتى إنه نلفظ صحيح، لا، راح نستعمل شنو؟ راح نستعمل الرموز حتى نلفظ صحيح. ليش؟ عشان هذه letters، هذه الحروف ممكن تكون misleading، تمام؟ يعني ممكن تضيعنا هذه الحروف، يعني هذه الحروف هي تكون ordinary spelling، يعني إنه هو إملاء يكون عادي مو مثل الرموز، تمام؟ فهي هذه الphonetic alphabet. يقول in this chapter we will look at how these symbols are used to represent both the consonant and vowel sounds. فهذه الphonetic alphabet هي يعني هي هاي الرموز المنش موجودة للكونسوننت وللفاول، يعني للأصوات الكونسوننت الساكنة مثل الب ب ت د ك ج وغيرها، وللفاول اللي هي العلة مثل أ إي، وحتى الفاول أكو ديفثونغ وأكو تريفثونغ وغيرها، بعدين راح ناخذها بالتفصيل. فيقول and what physically aspects of a human vocal tract are involved in the production of those sounds. وكل هذه الأصوات اللي أقدر أني أنتجها عن طريق العبور، يعني هذه الأصوات راح تعبر أو تمر من الفوكال تراكت أو الفوكال فولز، تمام؟ اللي هي الحبال الصوتية. فهسه عندنا الفونيتكس. هسه احنا عرفنا شنو الفونيتيك alphabet اللي هي الرموز اللي استعملها، اللي هي الأصوات، تمام؟ تمثل الأصوات، هاي الرموز تمثل الأصوات. زين الفونيتكس شنو يعني فونيتكس يعني علم الصوتيات، يعني شنو؟ يعني هو علم الصوتيات، يعني العلم اللي يدرس هذه الأصوات، تمام؟ يعني علم الصوتيات اللي يدرس هذه الأصوات. فهسه خل ناخذ تعريفه. طبعا تعريف الفونيتكس هو هذا موجود هنا، هذا تعريف الفونيتكس. وإذا أنتم تريدون التعريف بشكل أدق فتقدرون تلقوه بنهاية الكتاب، تمام؟
فهسه الفونetics اللي هي شنو معناها الفونetics؟ شنو هي هذه الفونetics؟ phonetics اللي هي علم الصوتيات. فيقول the general study of the characteristics of speech sounds is called phonetics. The general study يعني الدراسة العامة، the general study of the characteristics يعني دراسة الخصائص. دراسة خصائص شنو؟ خصائص characteristics مال شنو؟ يعني خصائص شنو؟ of speech sounds يعني دراسة خصائص أصوات اللغة، أصوات التحدث، تمام؟ يعني spoken sounds اللي هي speech sounds، تمام؟ فهذا علم الصوتيات. شو يدرس هذا علم الصوتيات؟ يدرس الخصائص الأصوات، تمام؟ فاللي هو شنو؟ هذا هو تعريفه. phonetics the general study of the characteristics of speech sounds is called phonetics. يعني هو شنو اسمه؟ phonetics the general study of the characteristics of speech sounds. زين هذه الفونetics إلها أنواع، إلها 3 أنواع، تمام؟ هذه أني مظللتها بالأصفر، بالهايلايت الأصفر. فالفونetics إلها 3 أنواع: articulatory phonetics، acoustic phonetics، auditory phonetics. ذني الثلاثة. الفونetics إلها شنو؟ 3 أنواع. طبعا هذه كلش مهمة، هي تعرف الفونetics أو الفونيتيك alphabet أو أنواع الفونetics. ممكن يقول لك إنه عرف الفونetics وأنواعها، يعني يريد الفونetics وأنواعها الثلاثة، تمام؟ فهسه ممكن يقول لك إنه types of phonetics، أنواع الفونetics شنو هي؟ اللي هي articulatory phonetics، acoustic phonetics، auditory phonetics. أول وحدة اللي هي articulatory phonetics هذه، وموجود هم تعريفها اللي هو شنو تعريفها؟ which is the study of how speech sounds are made or articulated. يعني شنو؟ articulatory phonetics اللي هي دراسة نطق الأصوات. يعني which is the study of how speech sounds are made or articulated. يعني إنه شلون هاي الأصوات تنطق، تمام؟ عن طريق الأسنان. طبعا هذه الدراسة عن شنو تركز؟ عن طريق يعني تركز على حركة اللسان، على الأسنان، على يعني الموجودة، الأجزاء اللي موجودة بداخل الفم، أو حتى يعني يعني عن طريق هو إحنا عندنا oral cavity والنيزل cavity، تمام؟ فهذه هم بعدين راح ناخذها الأورال كافيتي والنيزل كافيتي. فهسه يقول لك الارتيكولاتوري فونetics، يعني هذه الارتيكولاتوري يعني شنو؟ يعني النطق، يعني الدراسة اللي تركز على النطق، يعني إنه شلون أنطق، تمام؟ which is the study of how speech sounds are made or articulated. يعني إنه دراسة إنه شلون هذه، إنه دراسة كيفية نطق الأصوات، تمام؟ يعني إنه شلون هذه الأصوات قدرت أنطقها، تمام؟ عن طريق الأسنان واللسان والشفاه وغيرها، تمام؟ هذه شنو؟ هذه الارتيكولاتوري فونetics اللي هي تركز على إنه شلون قدرت أنطق هذا الصوت، تمام؟ بينما عندنا acoustic phonetics اللي هو النوع الثاني. acoustic phonetics اللي هو اللي يقصد بيها which deals with the physical properties of speech as sound waves in the air. هذه acoustic phonetics deals with the physical properties of speech as sound waves in the air. يعني هذه acoustic phonetics ايش تتعامل ويا physical properties of speech sound. يعني هذه الأصوات من نطقتها وين راح تروح؟ هذه الأصوات من ننطقها راح تروح كموجات صوتية بالهواء، تمام؟ موجات صوتية بالهواء. يعني شلون؟ تخيلوا هسه انتوا قاعدين بغرفة واكو شخصين، تمام؟ مثلا انتوا وصديقكم، يعني انت وصديقك مثلا قاعد بهذه الغرفة. واحد من عندكم مثلا قال كلمة hello، يعني مثلا انت قلت كلمة hello، من قلتها الارتيكولاتوري phonetics علي ما نتأكد أو تركز الارتيكولاتوري phonetics تركز على إنه أنت شلون قلت كلمة hello، شلون قدرت تنطق هاي الكلمة. يعني أنت يا جزء استعملت حتى تقدر تنطق هاي الكلمة، تمام؟ يعني مثلا إنه أنت شلون قدرت تنطق كلمة hello عن طريق اللسان، عن طريق الأسنان وهكذا. يعني هذه الأجزاء اللي مستعملة بداخل الفم، تمام؟ هذه شنو؟ هذه الارتيكولاتوري phonetics. بينما الاكوستيك phonetics لما انت نطقت الكلمة hello، من قلت هاي كلمة hello،
من قلتها وراحت يعني بالهواء، يعني كموجات صوتية شنو بالغرفة بالهواء، يعني شنو يعني هذه الأوكستيك فونيتكس تتعامل ويا الأصوات من النطقت، من صارت كموجات صوتية، تمام؟ يعني من صارت بهذه الغرفة، يعني بالهواء تتعامل ويا الأصوات كموجات صوتية موجودة بالهواء، تمام؟ يعني بعدها ما واصلة الأذن الشخص المقابل، بعدها ما واصلة auditory، بعدها ما واصلة سمعية، لا حاليا شنو هي acoustic، هي سمعية بس شنو يعني إنه بالهواء، تمام؟ يعني بعدها حاليا بعدها تسافر بالهواء، تمام؟ بعدها ما واصلة للشخص الثاني، تمام؟ acoustic phonetics which deals with the physical properties of speech as sound waves in the air. فهذه acoustic phonetics تتعامل ويا الأصوات كشنو which deals with the physical properties of speech as sound waves in the air، تتعامل وياها كموجات صوتية، تمام؟ هسه عندنا auditory phonetics. auditory phonetics شنو هي؟ احنا مو قلنا انه انت وصديقك وانت قلت hello اللي هي يعني هذه إلها علاقة بالarticulatory phonetics اللي هي تدرس إنه أنت شلون قدرت تنطق، هذه العلم اللي يدرس إنه أنت شلون قدرت تنطق هذه كلمة hello، تمام؟ وقلنا الأوكستيك phonetics إنه شلون هذه الأصوات تحولت إلى موجات صوتية بالهواء، يعني مثلا داخل الغرفة أو يعني هي بالهواء، يعني هذه الأوكستيك phonetics تدرس إنه شلون يعني إذا كانت الموجات الصوتية يعني كانت صوتها عالي، صوتها ناصي وهكذا، تمام؟ بينما الأوديتوري فونيتكس من هذا الصوت تلقاه الشخص المقابل، يعني شنو؟ auditory phonetics أو شنو اسمها الثاني؟ perceptual phonetics، يعني شنو؟ يعني إدراكية، يعني أدركها الشخص، يعني استلمها، يعني دخلت بإذنه وأدركها، تمام؟ فشنو تعريفها auditory phonetics؟ تعريفها هو auditory phonetics or perceptual phonetics، اللي هي شنو perceptual يعني إدراكية، يعني أدركتها، يعني سمعية، يعني إدراك، which deals with the perception اللي هي لها علاقة بمن تتعامل ويا من؟ ويا ال perception، ويا الإدراك via the air، عن طريق شنو؟ عن طريق الأذن، تمام؟ of speech sounds، يعني صديقك من سمعك أنت قلت hello وين وصلت إليه؟ مو دخلت بذانه، فهذه شنو من دخلت بذانه أدركها، أدرك إنه أنت قلت hello، تمام؟ فهذه إحنا شو نسميها؟ نسميها auditory phonetics، اللي هي الدراسة اللي تركز على إنه صديقك شلون استلم هذه يعني هذه الموجات الصوتية، تمام؟ هذه هي أنواع الفونetics، تمام؟ اللي هي articulatory phonetics، acoustic phonetics، auditory phonetics، تمام؟ فقلنا الارتيكولاتوري فونيتكس لها علاقة بدراسة يعني اللي هو شنو articulatory phonetics اللي هو العلم اللي يدرس النطق، تمام؟ which is the study of how speech sounds are made or articulated. بينما الأوكستيك phonetics اللي هي تتعامل ويا الأصوات كموجات صوتية، يعني مثلا موجات صوتية عالية أو ناصية، يعني إذا صوت عالي أو ناصي، وهي وين هاي الموجات الصوتية؟ بالهواء، بعدها ما واصلة الأذن الشخص المتلقي، يعني الشخص اللي أنت جاي تحكي وياه، تمام؟ بينما الأوديتوري phonetics اللي هي شنو؟ اللي هي perceptual phonetics اللي هي السمعية الإدراكية، يعني من توصل للإذن المتلقي، من يتلقاها الشخص المقابل، من هذه الأصوات توصل للإذن المتلقي يعني للشخص المقابل ويتلقاها ويفتهمها يدركها. ف auditory phonetics or perceptual phonetics which deals with the perception تتعامل ويا شنو؟ ويا الإدراك via the air of the speech sounds. فهسه عندنا ال voiced وال voiceless sounds. voiced and voiceless sounds شنو هي هذه ال voiced and voiceless sounds؟ شنو هي؟ فيقول in articulatory phonetics we investigate how speech sounds are produced using the fairly complex oral equipment we have. يقول بهذه ال articulatory phonetics طبعا بهذا الفصل عن شنو على شنو راح يركز؟ راح يركز على articulatory phonetics، يعني شنو؟ يعني عن شنو؟ يعني عن دراسة النطق، إنه أنت شلون تنطق هذه الأصوات. هذا الفصل راح يركز لك على إنه أنت شلون تنطق هذه الأصوات، تمام؟
فيقول in articulatory phonetics we investigate how speech sounds are produced. يعني بهذه الارتيكولاتوري فونيتكس احنا ايش راح نسوي؟ راح يعني انه شلون هذه الاصوات نتجت، شلون هذه الاصوات نطقت. تمام؟ using the fairly complex oral equipment we have. احنا ايش راح نستعمل؟ راح نستعمل هذه الاورال equipment. يعني oral شنو يعني oral؟ oral اللي هي الموجودة بالفم. تمام؟ الأجزاء اللي موجودة بالفم، مثلا اللسان، الأسنان، سقف الفم اللي هو بعدين راح ناخذه البالت. بعد شنو؟ هي هذه يعني الأسنان، اللسان، الشفاه والبالت اللي هسه راح ناخذ عليها الشكل اللي موجود. هسه راح ناخذه هذا الشكل هذا تشوفوه. فهذه شنو نسميها؟ نسميها oral. وين هالأورال كافيتي؟ الأورال كافيتي هي هذه شنو نسميها؟ oral. هذه oral. هذه شوفوا هذه الأصوات اللي تمر منا، هذا شنو اسمه؟ البلعوم. الأصوات كهواء راح تمر من هذا البلعوم. هنا اكو هذه حنجرة larynx، وهذا البلعوم تمر بيها الأصوات، وراح بعدين يا أما تروح من هذه الأورال كافيتي هذه، يا أما تروح من النيزل كافيتي اللي هي هذه من الأنف. يعني يا أما الأصوات تكون من الأورال كافيتي من الفم تخرج أنطقها، يا أما تخرج من النيزل كافيتي من الأنف أنطقها. تمام؟ فهذه بعدين هم راح ناخذها بالتفصيل. فهسه خلينا نرجع لموضوعنا اللي هو الفويسد والفويسلس ساوندز. تمام؟ فهسه عندنا in articulatory phonetics احنا قلنا عليها we investigate how speech sounds are produced. احنا ايش راح نقرأ؟ احنا ايش راح نركز على شنو؟ انه شلون هذه الاصوات نتجت او نطقت using the fairly complex oral equipment. اللي احنا ايش راح نستعمل؟ هذه المعدات او يعني الاجزاء اللي موجودة بهذه الاورال كافيتي اللي قلنا موجودة داخل الفم. ف we start with the air pushed out by the lungs. احنا بمن نبدي بالهواء. احنا نبدي بمن؟ we start with the air pushed out by the lungs. lungs اللي هي شنو؟ الرئتين. مو موجودة الرئتين؟ هذه الرئتين منين يطلع الهواء؟ راح يطلع من الرئتين. وين راح يروح هذا الهواء؟ راح يروح بالقصبة الهوائية اللي هي شنو اسمها؟ اسمها التراكيا أو الويند بايب. يا أما التراكيا اسمها تراكيا، يا أما اسمها ويند بايب اللي هي القصبة الهوائية. فهذا الهواء راح يطلع من يعني شلون احنا نقدر ننتج هاي الأصوات؟ الهواء يطلع من الرئتين، وين يروح؟ للقصبة الهوائية. بعدين من يروح للقصبة الهوائية؟ وين راح يروح هذا الهواء؟ لللارynx. larynx اللي هي شنو؟ الحنجرة. larynx معناها حنجرة. فهسه الهواء طلع من الرئتين للقصبة الهوائية، راح بعدين للحنجرة. ايش موجودة بالحنجرة؟ موجود بيها الفوكال كوردز. الفوكال كوردز أو الفوكال فولدز. vocal folds يعني شنو؟ يعني الحبال الصوتية أو إلها تسمية ثانية الفوكال كوردز. تمام؟ اللي هي شنو نسميها؟ الحبال الصوتية. هاي الحبال الصوتية إلها موضعين اللي هي شنو؟ voiceless و voiced. هسه راح ناخذها بالتفصيل. فهسه خلينا نرجع. يقول we start with the air pushed out by the lungs. احنا نبدي منين؟ من الهواء يندفع منين؟ من الرئتين. pushed out by the lungs يندفع من الرئتين اللي هي lungs. وين راح يروح هذا الهواء؟ راح يروح up through the trachea. وين راح يروح هذا الهواء؟ راح يروح للتراكيا اللي هي الويند بايب اللي هي القصبة الهوائية. بعدين من راح بالقصبة الهوائية وين راح يروح؟ راح يروح to the larynx اللي هي الحنجرة. فايش موجود بهذه الحنجرة؟ موجود بيها inside the larynx are your vocal folds or vocal cords. يعني ايش موجود بالحنجرة؟ موجود بيها الحبال الصوتية which take two basic positions. ايش تاخذ هذه الحبال الصوتية؟ بيها موضعين. تمام؟ موضعين اللي هي الفويسلس والفويسد. فبهذه الموضعين اللي هي هذه النقطتين الموجودة اللي هي الفويسلس والفويس، طبعا هذه ممكن يجيكم حتى تعريف.
تمام. فيقول when the vocal folds اللي هي الموضع الأول للحبال الصوتية، يقول when the vocal folds are spread apart، لما الحبال الصوتية تكون متباعدة. الحبال الصوتية هن 2 مثلا، فهذه الحبال الصوتية من تكون متباعدة spread apart، يعني هذه متباعدة عن بعضها. الحبال الصوتية تكون spread apart the air from the lungs، هذا الهواء اللي يندفع من الرئتين passes between them، هذا الهواء اللي يندفع من الرئتين وبعدين يروح للقصبة الهوائية وبعدين للحنجرة، راح يعبر أو يمر بين هذه الحبال الصوتية اللي هي متباعدة، فراح يمر بينهن بدون ما يتقلص، بدون ما إنه يكون محجوب، بدون ما إنه يسوي اهتزاز. تمام. ليش؟ لأن هاي الحبال الصوتية متباعدة spread apart. تمام. فهي لين spread apart لين متباعدة، فالهواء راح يمر بين هذه الحبال الصوتية بكل سهولة، يعني راح يمر بسرعة. تمام. فشي يقول sounds produced in this way are described voiceless، فالأصوات اللي تنطق أو تنتج بهذه الطريقة، يعني لما الحبال الصوتية تكون متباعدة وهذه الأصوات تمر بهذه الطريقة، يعني تنتج بهذه الطريقة، الهواء يمر بهذه الطريقة، فهذه شو نسميها؟ هذه الأصوات نسميها voiceless. تمام. هذه نسميها voiceless، يعني بكل بساطة لما الحبال الصوتية تكون متباعدة والهواء يمر بينهن فهذه نسميها voiceless. الأصوات اللي تنتج بهذه الطريقة نسميها voiceless. زين، هسه عندنا الموضع الثاني اللي هو شو يقول when the vocal folds، فلما الحبال الصوتية هذه when the vocal folds الحبال الصوتية are drawn together، يعني لما هذه الحبال الصوتية تكون متشابكة سوية، يعني تكون متشابكة سوية the air from the lungs repeatedly pushes them، يعني لما هاي الحبال الصوتية تكون متشابكة سوية والهواء اللي يمر من الرئتين، الهواء اللي يمر من الرئتين ويروح للقصبة الهوائية وبعدين يروح للحنجرة، وهذه موجودة الحبال الصوتية متشابكة، الهواء بعد ما يقدر يعبر. ليش؟ لأن الحبال الصوتية هي اللي تحجب الهواء، يعني ما جاي تخليه يعبر. تمام. ما جاي تخليه يعبر من هاي الحنجرة حتى يروح للفم وبعدين أقدر أنتج الصوت، لا. فهذه الحبال الصوتية لأن متشابكة سوية ما جاي تخليه يعبر، فش راح يسوي هذا الهواء؟ راح repeatedly pushes them، راح شو يسوي هذا الهواء؟ راح يدفع هذه الحبال الصوتية as it passes through. لما شنو يعني راح يدفعهن؟ راح يدفع هاي الحبال الصوتية بين ما هو يريد يعبر هذا الهواء. فش راح يصير لما يدفع؟ يعني لما هذا الهواء يدفع هذه الحبال الصوتية، ايش راح يصير؟ راح يصير vibration effect، يعني شنو؟ يعني راح يصير اهتزاز. تمام. creating a vibration effect. Sounds produced in this way، فهذه الأصوات اللي تنتج بهذه الطريقة شنو أسميها؟ أسميها voiced. تمام. ف sounds produced in this way are described as voiced. الأصوات اللي تنتج بهذه الطريقة شنو أسميها؟ أسميها voiced. فهسه هنا منطيكم هذه التجربة، هذه جربوها حتى شنو؟ حتى تفتهمون شنو هي الأصوات الvoiceless والvoiced. فهسه يقول the distinction can be felt physically if you place a fingertip gently on the top of your Adam's apple. هنا هذه التجربة شو يقول لك إنه أنت تقدر تميز بين الأصوات الvoiceless والvoiced. شلون؟ خلي هذه أصبعك خليها على تفاحة آدم هذه الموجودة، يعني على هذه مكان الحنجرة اللي هو العنق. تمام. فوين على تفاحة آدم خلي أصابعك اثنينهن أو أصبعك على تفاحة آدم. That part of your larynx you can feel in your neck below your chin. هذه هنا راجع جاي يوضح لك إنه أنت وين تحط هذه إصبعك على الحنجرة، على مكان الحنجرة اللي هو يسموها تفاحة آدم، هذه Adam's apple. فحط أصابعك هنا. Then produce sounds such as zzz. هسه حاولوا تسوون هذا الصوت اللي هو zzz. شو راح تحسون من تقولون zzz أو v؟ هذه الأصوات الزي والفي جاي تقولوها، شلون إنسان جاي يقول zzz v؟
هذه شو تحسون؟ تحسون إنه أكو اهتزاز بالحنجرة، يعني إنه أصابعكم جاي تتحرك. تمام؟ فشي يقول because these are voiced sounds، لأن هذه الأصوات اللي هي زي وفي هذه هي voiced sounds، يعني هي أصوات voiced. you should be able to feel some vibration. فأنت شو راح تحس إنه أكو فد اهتزاز. تمام؟ keeping your fingertip in the same position. هنا خلي إصبعك موجود بنفس الموضع، يعني موجود بنفس المكان. هو هم على موجود على تفاحة آدم هذه نفسها، يعني على الحنجرة مالتك، وانتج هذه الأصوات اللي هي هذه الأصوات السي والفي. حاولوا تنطقوها تنتجوها وشوفوا إذا أكو اهتزاز أكو بعد اهتزاز. فسيقولوا جاي تهتز الحنجرة. أنا ما جاي أحس بيها إنه تهتز مثل ما من اهتزت من قلت صوت الزي مثلا. هسه من أقول ما تهتز مثل ما من أقول شوفوا شلون أحس إنه تهتز. ومثل هم صوت الفي اللي هو هم voiceless. تمام؟ فشنو ما أحس باهتزاز. فمن هي يعني من إنه ماكو اهتزاز، من إنه من تنتجون الصوت وماكو اهتزاز، فهذه شنو معناها؟ معناها voiceless. فيقول because these are voiceless sounds، فلأن هذه الأصوات هي voiceless there should be no vibration. فش راح يكون no vibration، يعني ماكو اهتزاز. another trick، أكو بعد فد حيلة ثانية هم تقدرون تعرفون إذا هذا الصوت voiceless أو voiced. شلون تعرفوها؟ another trick is to put a finger in each ear، يعني تحطون إصبع بكل أذن بأذنكم، تحطون أصابعكم بأذنكم، تحطون إصبع بكل أذن in each ear not too far، يعني مو كلش تخلوها بعيدة أو إنه كلش تقربوها على أذنكم and produce the voiced sounds. وحاولوا تنتجون هذه الأصوات همه اللي هي زز. هسه حطوا أصابعكم بأذنكم وقولوا هاي الأصوات زز. مو راح تحسون إنه يصير يعني شلون الصوت، يعني راح يصير صوت قوي كأنه بأذنكم يصير، يعني انتوا راح تسمعوه راح تحسون بيه اللي هو صوت الاهتزاز. فهسه قولوها زز. راح تحسون انه انتوا جاي تسمعون هذا الصوت اللي هو صوت الاهتزاز. whereas no vibration، بينما هو ماكو vibration ماكو اهتزاز، يعني ما راح تسمعون اهتزاز لما تسوون هذا الصوت اللي هو الفويسلس اللي هو نفس الحالة هم من تحطون أصابعكم بأذنكم. زين هسه عندنا place of articulation اللي هو مكان النطق. تمام؟ هذه place of articulation شو يقول once the air has passed through the larynx. فبما انه هذا الهواء مر بالحنجرة، يعني راح بالحنجرة it comes up and out through the mouth. فهذا الهواء من راح للحنجرة بعدين وين راح يروح هذا الهواء؟ راح يروح بالبلعوم هذا الموجود اللي هو الفارنكس. تشوفوها هذه وين راح يروح؟ راح يروح بالبلعوم. شوفوا هذه الحنجرة، هذه شنو؟ هذه حنجرة. هذه هناش موجودة؟ هذه موجودة الفوكال كوردز أو الفوكال فولدز، هذه اللي هي شنو؟ اللي هي الحبال الصوتية. فهسه الهواء من هنا موجود بهذه الحنجرة وبالحبال الصوتية قدر يطلع من هذه الحبال الصوتية الهواء. فوين راح يروح؟ راح يروح بهذه البلعوم اللي هو هنا موجود. بعدين وين راح يروح الهواء؟ راح من أريد أنتجه راح يروح يا أما بالأورال كافيتي قلنا ويطلع عن طريق الفم، يا أما يروح وين؟ بالنيزل كافيتي. تمام؟ فهسه خلينا نشوف شنو هذه هسه ال place of articulation. هنا هو شو يقول؟ place of articulation once the air has passed through the larynx it comes up and out through the mouth. فلما هذا الهواء مر من هذه الحنجرة، هذه قلنا عليها الحنجرة، وبعدين بسبب هذه الفوكال كوردز هذه الحبال الصوتية، بعدين راح وين؟ للبلعوم اللي هو الفارنكس. هذه تشوفوها الفارنكس هذه، بعدين راح هنا للفارنكس، وبعدين شو يصير من راح للفارنكس؟ it comes up and out through the mouth. بعدين من راح للفارنكس اللي هو البلعوم وين راح يروح؟ للماوث، يعني المن للفم راح يروح and or the nose، يا اما للفم او ايش قلنا او المن للانف، يعني يا اما من الاورال كافيتي من الفم يا اما من النيزل كافيتي من الانف. تمام؟ most consonant sounds are produced by using the tongue and other parts of the mouth.
to constrict in some way the shape of the oral cavity through which the air is passing. يقول أغلب الأصوات الساكنة تنتج عن طريق شنو؟ عن طريق استخدام اللسان وبقية أجزاء الفم. تمام؟ حتى شنو؟ حتى إنه أقدر أستعمل هذه الأورال كافيتي، يعني هذه وين موجودة؟ اللسان والأسنان وبقية أجزاء الفم وين موجودة؟ هي بالفم، داخل الفم، اللي هو وين موجودة؟ بالأورال كافيتي which the air is passing، لما الهواء يمر بيها. The terms used to describe many sounds are those which denote the place of articulation of the sound, that is, the location inside the mouth at which the constriction takes place. فبهذه الحالة فمن راح يروح هذا الهواء بالفم نفسه بداخل الفم، ايش راح يصير اكو فد constriction، يعني اكو فد انه فد اعاقة او انه فد يعني شلون تقلص او انه ينسد الفم وينفتح وغيرها. تمام؟ ينغلق وينفتح وغيرها. فهسه هنا what we need is a slice of head. هسه احنا شو نحتاج انه نشوف هذا الراس، هذا اللي موجود، هذا الشكل. if you track a head right down the middle, you will be able to see which parts of the oral cavity are crucially involved in speech production. فهسه انت اذا تشوف يعني بداخل الراس ايش راح تشوف؟ راح تشوف شنو هي الأجزاء اللي احنا نستعملها بإنتاج الأصوات. To describe the place of articulation of most consonant sounds, we can start at the front of the mouth and work back. فاحنا حتى نقدر انه نوضح هذا ال place of articulation اللي هو مكان النطق. ايش راح نبدي من بداية الفم وبعدين راح نرجع لنهايته. فهسه خلينا نشوف شنو هو هذا الشكل. فيقول we can start at the front، هذه قلناها. we can also keep the voiced and voiceless distinction in mind and begin using the symbols of the phonetic alphabet for specific sounds. These symbols will be enclosed with square brackets. انتم تريدون تكتبون هذه السيمبلز اللي هي الفونيتيك الفابت، اللي هي السيمبلز مال شنو؟ يعني هذه الاصوات مثلا البي ت اي غيرها، يعني هذه الاصوات كلها اصوات اللغه الانجليزيه. من تريدون تكتبوها الاصوات مو الاحرف، اكو اختلاف. الاصوات فش تسوون؟ تكتبوها بداخل هذه سكوير براكتس اللي هي شنو؟ هو الاقواس المربعه. تمام؟ فهسه خلينا نشوف هذا الشكل، خلينا نفتهم شنو هو هذا الشكل. احنا قلنا انه الاصوات تنتج يا اما عن طريق الفم اللي هو الاورال كافيتي، يا اما عن طريق النوز الانف اللي هو النيزل الكافيتي. زين خلينا نشوف شلون عن طريق الفم شلون تنتج هذه. هذا الفم شنو موجود؟ هذه الشفاه هذه شنو؟ هذه الاسنان، هذا الاسنان العليا وهذه الاسنان السفلى. اما هذا كله هذا اللسان وهذه هي حافة اللسان، وهذه بعدين هم راح ناخذ اللسان يعني هم مقسمة شوية. هنا بعد الأسنان ايش موجود مباشرة؟ بعد الأسنان العليا موجود شنو؟ هو الالفيولار ريدج. هذه شنو اسمها؟ الالفيولار ريدج، هذه اسمها. طبعا هي هذه كلها شنو اسمها باليت. تمام؟ بعد الالفيولار ريدج ايش موجودة الهارد باليت. هذه هارد باليت. بعدها شنو يجي؟ بعدها يجي السوفت باليت هنا تقريبا. بعدها شنو تجي؟ بعدها تجي الفيلم هذه. بعدها تجي شنو؟ يوفيولا، هذه اسمها يوفيولا. تمام؟ عندنا شنو هنا؟ عندنا الفارنكس، هذا اللي هو البلعوم، هذا البلعوم. عندنا هنا شنو؟ الحنجرة، هو هاي كلها هاي بلعوم. عندنا شنو هنا؟ الحنجرة. عندنا هنا شنو؟ الحبال الصوتية. تمام؟ زين هذه شنو؟ هذه إذا إجت الهواء، إذا يجي الهواء يريد يمر منا وأريد أنطقه عن طريق الفم، فراح تتحرك هذه الباليت. تمام؟ وراح تتحرك الأسنان واللسان حتى شنو؟ حتى تكون لي بعض الأصوات. وأكو أصوات لا تنتج عن طريق الأنف. تمام؟ وراح ناخذها كلها بهذه place of articulation. طبعا وهذه اللي هنا وصلنا place of articulation اللي هي bilabials, labiodentals, dentals وغيرها. هذه اللي راح ناخذها بالمحاضرة القادمة. ولهنا وخلصنا، راح نكون خلصنا محاضرة اليوم لحد هنا، لأن ما أريد أطول المحاضرة عليكم. والجزء الثاني راح ينزل
بيوم الأربعاء إن شاء الله. وإذا عندكم أي سؤال أو استفسار تقدرون تكتبوه بالتعليقات، وإن شاء الله أنا راح أجاوب عليكم كلكم، وشكرا.